الحبات ديالي، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ رمضان مبارك سعيد، يدخل عليكم بالصحه والسلامه والرزق والهنا وكل ما كتمناو يا ربي. يحفظكم ربي ويعافيكم من شر ومن سوء هذا المرض. اذا كي درتو مع الصيام كي درتو مع سيدنا رمضان، هي في الحقيقه الصيام عادي كي درتو مع سيدنا رمضان في وقت مورا الفطور، يعني وقت التراويح ووقت العشاء اللي خاصنا نمشيو نصليو. اي والله يرحمنا ورحمته، فعلا شي حاجه تحز في النفس بالله وتضر في الخاطر، ولكن ما عندنا ما نديرو. هذا الشيء ديال الله سبحانه وتعالى، نسال الله العفو والعافيه. ايوا لا انا كنوجد فطوري، نتوما الى حد قالت راكم كتوجدوا فطوركم، الله يعاونكم كلكم يا ربي. تحيه من هذا المنبر لكل مرأة، لكل ام، لكل بنت، لكل اخت. والله فعلا زعما النساء الله يتقبل منا هذا الاجر، اننا كنوقفوا زعما نوجدوا الفطور، والله يكتب لنا اجر افطار الصائم، والله يتقبل منا ومنكم ومن الجميع يا ربي. انا دابا واقفه كندير فطوري، غادي نوجد واحد الكيش زوين بالسبانخ وبالفطر وبالهبره ديال الدجاج. هانتوما معايا دابا كنقي الفطر كيف شفتوا، دونك سهله الطريقه، كتجري نقرب لكم. كتبداي من هنا بلاتي، ناخذ لكم واحده اخرى ونوريكم فيها. هانتوما كتاخدي من هنا، شتو كتجري القشره ديالها. صافي بلاتي، نقص لكم الضوء باش تشوفوا مزيان. شتي كتحيدوا لي داك القشره ديالها، صافي طريقه سهله. من بعد كتقطعوا شويه داك الجدر كيكون فيه شويه التراب، ومن بعد كتقطعوا لي داك الجدر كيكون فيه شويه التراب. صافي، لانه هو من الاحسن ما يتغسلش بالماء بزاف، لانه الماء كيقلص ليه الحجم ديالو. فغير تشللوه دغيا، يعني كتكونوا ديجا منقيينو، كتشللوه دغيا صافي. تتحيدو الا بغيتوش داكشي القهوي تا هو كتحيدو غير شويه هكا منو، ماشي بزاف شتو. وتا هاد الطريقه كتستعملوها حتى الا كنتو باغيين تحتفظوا بالفطر، فطر طازج بحال دابا جبتوه بكميات كبيره وبغيتي تحتفظي به، ما فيها باس. يعني كاينه واحد الطريقه سهله جدا، كتنقيه بهاد الطريقه هادي، ومن بعد كتقطعيه طريفات هكا على طولو. الطريقه باش غادي نقطعو دابا انا غنوريكم. صافي، كتغليه في الماء، تغليه في الماء طيب. كديري معاه نص كاس ديال الخل، خل ابيض ولا الخل الحامض، يعني داكشي كيبقى اختياري. صافي، وكديري يغلى. من بعد ما كيغلى داك الماء كتحسبي ليه 3 دقائق وهو ديجا في وسط الماء، كتحسبي 3 دقائق صافي، وتطفي عليه. ومن بعد كتصفيه شي صفايه وتحطيه في القراعي يكونوا ديجا ناشفين. صافي ساليتو يكونوا ديجا ناشفين هادو السبانخ. المهم نكمل لكم بعدا على الفطر. انا راه تالفه دخلوا خرج في الهضره وحتى وصفه ما كملت لكم مقاده. المهم بالنسبه قلنا للتصبير ديال الفطر الطازج باش تحتفظي به، من بعد قلت لكم ملي كيغلي 3 دقائق كتطفي عليه. هو نتوما كديروه في الماء من الاول واخا الماء بارد، في الماء ونص كاس شويه طنجره ونص كاس ديال الخل. صافي كتطفيو عليه، كتهزيه بالصفايه، كتعمري به دوك القراعي اللي كتكوني ديجا غاسلاهم ومنشفاهم، كتحطيه في القراعي وكتكبي منه هذاك الماء اللي تغلى فيه نيت، كتكبي كتعمري به القرعه وكتسدي عليه وتحتفظي به في الثلاجه اولا خارج الثلاجه. يعني كيقدر يبقى عندك حتى لمده سنه وهو هكاك في داك الماء، يعني كيبقى رائع طازج. بحال يلاه ملي كتبداي تخدمي به، بحال يلاه شريتيه يلاه كتخدمي به. دابا غادي ندوز نغسل لي زيبينار ديالي.
البنات كيف كتشوفوا هنا قطعت 2 حبات ديال البورو، هما دوائر. هنا عندي 2 فصوص ديال الثومه حكيتهم. اذا غادي ندير شويه زيت العود، وغادي ندير معلقه كبيره ديال الزبده. المهم بالنسبه لمعلقه الزبده كتبقى اختياريه، الا ما بغيتوش ديروها ما ديروهاش، اكتفيو بزيت الزيتون. شي كاع ما بغيت تحل. شتو ندير شويه سكينجبير، شويه البزار، وهذه هي العطريه اللي غادي نكتفيو بها، والملح. هنا عندي السبانخ ديالي اللي قلت لكم قطعت. هنا عندي صدر ديال الدجاج، كديروا القدر اللي بغيتو. وهنا عندي فلفله حمراء، هذه فلفله حلوه حبه وحده قطعتها هكا طريفات صغار. دونك دابا غادي نضيف الهضره ديالتي هي الاولى. اذا كنشحر هذاك الشيء ديالي مزيان. خلي الزبده ديالي بد ما تذوب شويه ونرجعوا ليها. اذا انا غادي ندوز نقطع الفطر ديالي. كيف قلت لكم هذه الطريقه نيت هي باش غتقطعوه حتى الا بغيتو تعلبوه باش تحتفظوا به لمده طويله. شفتوا نتوما تقطعوه على هذا الشكل طريفات هكا. الوغ غادي نضيف واحد شويه ديال التحميره باش تعطي لون هذا بالكميه. غادي نزيد هاد شويه الربيع، عندي ديجا هذا شويه مبغيتوش نزيد اختياري، ما بغيتوش تزيدوه ماشي مشكل لان اصلا ما كاين الصبانيط ديالنا. عرفتي البنات واحد الرويحه ما شاء الله مع الثومه وزيت العود وزيت الزبيده. فكنستمروا بهذه الطريقه حتى كيهبط لنا البرو ديالنا، يعني كيدخلوا الطياب وكتطيب لنا الهبيره ديالنا ونكملوا الباقي. الوغ كيف كتشوفوا الحشوه ديالنا هي طابت ونشفات لينا. غادي نخليوها دو كوتي تبرد بيد ما وجدنا العجين ديالنا. البنات دابا غادي ندوز للعجين ديال الكشك ديالي. عجين ساهل جدا مكوناته سهله. هانتوما غادي نحتاج 250 غرام ديال الفوس. بالنسبه لي ما عندوش الميزان 250 غرام كتعادل 2 كيسان ديال العنبه، واحد عامر حتى الفوق واحد قل شويه. غادي نحتاج 4 معالق كبار ديال الزبده. غادي نحتاج بيضه، ونقدر نحتاج 3 المعالق ديال الماء اولا 2 معالق ديال الماء على حساب الدقيق. المهم نتوما معايا وغتشوفوا شنو كاين. دابا غنضيفو عليه البيضه ديالنا.
كذلك غنخدمو بنفس الطريقه، نخدمو باطراف الاصابع. فدونك ها هو العجين ديالنا كيف شفتوا تجمع، يرتاح شويه ومن بعد نرجعوا نشكلوه كيف بغينا. الوغ البنات كيف شفتوا فدرت كاس ونص من ديال العنبه ديال السميده رقيقه باش غادي نردها، وغادي نضيف ليها الماء. اذا من بعد ما درت الحسوه غنشري هاد العبيدات ديال القرفعوات ديالي، شفتوا باش غادي نسم بيهم، وغادي ندير شويه الملح قبل ما تتغلى تنزيدو ليها طريف ديال الزبده ديال العبار، كنزيد لها واحد المعلقه كبيره وكنزيد كنكب عليها الحليب باش كندورها في الاخر. وهادي الحسوه ديالنا سهله ماهله منسمه بالعبيدات ديال القرفه. شوفوا هذا هو العجين ديالنا. غادي نرش شويه الدقيق الابيض على سطح العمل باش نقدر نشكلها. اذا غادي نيطالي العجين ديالي، كنبقاو معاه بشويه بشويه كيف كتشوفوا حتى كنسرحها على القدر ديال المول. انا المول ديجا وجدتو دهنتو بالزبده ورشيتو بشويه الدقيق الابيض. الوغ البنات غادي نهزوها من بعد غادي نحاولو نقادوها باش تجينا مقاده في المول كامل. اذا من بعد ما وجدت الكيش ديال العجين ديالي غادي ندوز دابا نحط الحوشبه ديالتي فيه. ها هي كيف كتشوفوا من بعد ما بردات. انا غادي نديرو خضر وغادي ندخلو يطيب في الفران. كاين الا بغيتي تقدري تدخليه واحد 10 دقائق يعني نص طيبه في الفرن ويخرج. مي انا كنفضل نحشيه نديرو في الفران خضر باش كيطيب ليا كلشي في مره. اذا هنا درت 4 البيضات بغيت نوريكم. شفتوا درت 4 البيضات. غادي ندير شويه الحليب باش البيض كيبقى ليا رطب. كركورة الماعن كيتسناني. تنساليو بعد هادشي ديالنا. دونك غادي ندير فيه شويه الملح وشويه البزار صافي، وغادي نخليكم مزيان. وغادي نكبوه على الحشوه ديالتنا. نحاولوا نقادو شويه باش يجي في كل شيء. اخر مرحله هي نشعلوا الفرن ديالنا حتى يسخن مزيان، وغادي نديروه على درجه حراره 180 درجه اولا 170 درجه، وغادي نشعلو غير لتحت بيد ما يطيب لينا الكيش ديالنا ويطيب العجين ديالنا مزيان. وداك الساعه نشعلو الفوق باش يتحمر لينا من الفوق شويه، ياخذ الشكل ديالو، ياخذ اللون ديالو الذهبي من الفوق، ونطفيو عليه. وانتم معايا انا البنات من بعد ما حطيت الكيش ديالي في الفرن غادي ندوز نغسل هاد اللميانات ونرجع لكم. انتم معايا كتشوفوا ها هي الحسوه ديالتنا، شفتوها
بعد ما طابت ضفت لها الحليب وضفت لها الزبيده، وهنا كندير عليها البطانه قصفتي العافيه باش ما تفيض لياش وباش طيب على خاطرها. بنات هذا هو الكيش ديالنا، ها هو من بعد ما طاب. انا غادي نحطو لكم في التبصيل وغادي نقطعوه باش تشوفوه من الداخل، هو كيجي روعه. شفتوا العجين ها هو طاب. المهم صبر نحطو لكم ونوريكم. اذا البنات كيف كتشوفوا هذا هو الكيش ديالنا. هانتوما كتشوفوا العجين ديالي، رغم انني درتو خضر في المول، عمرته هو خضر، ها هو طايب ومحمر. شفتوا كيجي روعه. عندك سخون. هانتوما هو انا غادي نقسم لكم البنات كيف كتشوفوا. ها هو الكيش ديالي طايب، شفتوا ما خصو حتى حاجه. هانتوما حنا راه المغرب اذن، يعني يلا غادي نحط الكيش. ها هو كيسخون. والله البنات واحد اللذة وواحد الطعم منقولش لكم، ما شهيتكم فيه والله. فكيف شفتوا جمعنا رويدتنا وسالينا بطريقه سحريه، الكوزينه تجمعات. نتوما طبخوها وما غاديش تندموا، وغادي تشكروني بزاف على هذه الطريقه السحريه باش تجمعوا الكوزينه. الوغ حتى لهنا كنتمنى ان الفيديو يكون نال اعجابكم، ونكون كنت خفيفه على قلوبكم بحال ديما يا ربي. كنقول لكم رمضان مبارك كريم مره اخرى، الله يتقبل صيامكم وصلاتكم واجركم يا ربي. والى الفيديو القادم ان شاء الله. كنبغيكم بزاف، كنبوسكم بزاف، مع السلامه.